السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي وطلابي ومتابعيني طلاب الصف الثالث الإعدادي، عاملين إيه؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله في الفيديو ده هنستكمل فيه حل امتحانات نهاية الفصل الدراسي الأول لامتحانات المحافظات 2022 من كتاب الامتحان 2023. نزلنا على القناة لحد محافظة جنوب سيناء، وإن شاء الله في الفيديو ده هنحاول نحل. قاعد لينا 3 محافظات هنحاول نخلصهم في الفيديو ده بسرعة. فيلا نطلع مع بعضنا كده صفحة كام يا مستر؟ احنا مجهزينها أول ما شفنا العنوان عشان نراجع معاك المحافظات. محافظة شمال سيناء، تمام. امتحان رقم 25 صفحة 231 كتاب الامتحان. اللي معاه كتاب الأضواء نفس المحافظات، مفيش اختلاف. هتطلع اسم المحافظة وهتبدأ تراجع معايا. يلا نبدأ مع بعض. السؤال الأول حبايب الطلاب، سؤال الخريطة، خريطة قارة أستراليا أو يقول لي الأوقيانوسية. أول حاجة بيقول لي مدينة كبرى يتركز بها السكان، خدناها كده في الجنوب الشرقي، مدينة سيدني. مدينة سيدني. بعد كده المحيط اللي في الغرب المحيط الهندي. المحيط الهندي. رقم 3 جبال النقط اللي هي موجودة في شرق القارة، جبال الحاجز الكبير. تمام. بعد كده رقم 4 إقليم مناخي في أقصى شمال قارة أستراليا، الإقليم الموسمي. ده بالنسبة لسؤال الخريطة. قبل ما ندخل على نمرة باء بما تفسر، هنحب ننوه كده لأحد أو إحدى الطالبات اللي لاحظت كده خطأ عند المستر في سؤال محافظة الأقصر. تمام. خريطة محافظة الأقصر لو ركزنا هنا كده رقم 4 عايز الإقليم المناخي، أنا كاتب الصيني هنا كده، عفوا حبايب الطلاب، مكان التظليل كده الإقليم الصيني، لكن هنا كده تمام في المنطقة ديت والمنطقة ديت إقليم البحر المتوسط. يبقى الصح إقليم البحر المتوسط. فبشكر اللي بيلاحظ الملحوظات دي وبيكتب يا مستر إن عندك خطأ في رقم كذا. طبعا ده بيكون استعجال في الحل. تمام. ودايما بنصحكم كده ان انتوا تركزوا معايا في الحل، زائد ان انتوا ما تستعجلوش ان شاء الله في حل الاسئله في الامتحانات. يعني ما يكونش عندنا ثقه زايده زياده عن اللزوم توصل لدرجه الغرور ونحل واحنا واثقين وفي الاخر يطلع حلنا غلط لان احنا فهمنا السؤال غلط. فربنا معاكم ان شاء الله ويثبتكم كده وتحلوا على مهلكم خالص، وباذن الله تعالى هنفرح مع بعضنا ان شاء الله بعد ما تطلعوا من امتحانات الدراسات، تطمنون عليكم وتتابعوا معايا على الواتس بتاعي. المهم هنكمل محافظة شمال سيناء. السؤال اللي بعديه، بما تفسر 3 أسئلة سهلين. تعرف هضبة التبت بسقف العالم بسبب ارتفاعها عن قمم الجبال. بسبب ارتفاعها عن قمم الجبال، حيث أنها أعلى هضاب العالم. السؤال اللي بعديه، ارتفاع معدل الوفيات في قارة أوروبا بسبب زيادة عدد كبار السن. زيادة عدد كبار السن اللي هي العواجيز. بعد كده تعد آسيا أكبر قارات العالم سكانا، بما تفسر السبب. هنقول له لأنه يسكنها نحو 60% من سكان العالم. 60% من سكان العالم، ويوجد بها أكبر دولتين في العالم سكانا اللي هما الصين والهند. ويوجد بها أكبر دولتين في العالم سكانا وهما الصين والهند. تمام. ممكن نكتب إجابة غير كده تاني، خلي بالكوا، اللي هي العوامل المؤثرة في توزيع السكان. هنقول حيث يتوافر بها الظروف الملائمة لتركز السكان، اللي هي السهول الفيضية والجزر ذات التربة الجيدة. تمام. وهي طبعا أكبر قارة في المساحة، عشان كده فيها أكبر دول من السكان. طبعا ده سؤال غريب علينا شوية، اللي هو تعد آسيا أكبر قارات العالم سكانا بما تفسر. يعني مش موجود خالص أي تنويه ليه وأي سبب ليه واضح في الكتاب المدرسي، عشان كده أي إجابة قريبة هتكتبوها هتتحسب لكم إن شاء الله. اللي عنده إجابة مختلفة عن الإجابة اللي أنا كتبتها هيوضحها كده في التعليقات، وهنحاول كده نناقشها مع بعضينا. كلنا بنستفيد من بعض أكيد حبايب الطلاب، في منكم اللي بيتفوق على أستاذه وده شيء طبيعي. نمرة ج، اكتب المصطلح الجغرافي، وطبعا 3 تعريفات سهلين. منطقة محددة على سطح الأرض اللي هو الإقليم المناخي. تمام. مهم جدا نقول نقرأ العبارة للآخر، ده في الامتحان.
الأراضي التي يجري فيها النهر اللي هو حوض النهر. رقم 3 علم دراسة السكان من حيث النمو والتوزيع وتركيب السكان، الديموغرافيا. تمام، خلصنا كده السؤال اللي هو الأول. السؤال الثاني نمرة ألف، قارن بين كل من الإقليم بتاع الاستوائي، المناخ الاستوائي، والإقليم المناخ البحر المتوسط من حيث الخصائص المناخية تمام الخصائص النباتية. إقليم المناخ الاستوائي يتميز ب، قارنا المقارنة دي قبل كده في الامتحانات اللي عدت، ارتفاع درجة الحرارة طوال العام والأمطار الغزيرة طوال العام. يبقى الحرارة والأمطار طوال العام، ده الإقليم بتاع الخصائص المناخية بتاع الإقليم اللي هو الاستوائي وشبه الاستوائي. إقليم البحر المتوسط حافظينه يا مستر صم، حار جاف صيفا دفيء ممطر شتاء. حار جاف صيفا دفيء ممطر شتاء. الخصائص النباتية للإقليم المناخ الاستوائي ينمو به الغابات الاستوائية وأما أشجارها شجر المطاط والمواجني. إقليم البحر المتوسط ينمو به غابات البحر المتوسط دائمة الخضرة تمام تتحمل الجفاف، وأما أشجارها الزيتون. وتنمو به حشائش اللي هي الاستبس بالقرب من غابات البحر المتوسط. تمام، أكيد طبعا الحمد لله درس الأقاليم مهم جدا، بيجي منه في الامتحان نقاط عديدة. فلو لاحظنا كده يعني لو رجعنا في الجغرافيا هنلاقي خلي بالكوا ادي أول درجة على الخريطة. تمام، كمان سؤال اللي هو منطقة محددة يبقى دي تاني درجة، وسؤال قارن عليه يعتبر درجتين. تمام، فنخلي بالنا من درس الأقاليم مهم جدا، ما يجي منه أسئلة كتير في الجغرافيا. ماذا يحدث إذا انخفض معدل المواليد في أفريقيا؟ لو انخفض معدل المواليد هنقول يؤدي ذلك إلى انخفاض معدل الزيادة الطبيعية. انخفاض معدل الزيادة الطبيعية بالقارة، لأن الزيادة الطبيعية في أفريقيا مرتفعة بسبب زيادة المواليد. وممكن نقول له لن تتحمل الدولة ميزانية ضخمة، لكن ده لو قال لي يا مستر صغار السن لن تتحمل الدول بلاش الدولة ميزانية ضخمة، لكن الأفضل أن نكتب انخفاض معدل الزيادة الطبيعية. سيؤدي ذلك إلى أو سينخفض معدل الزيادة الطبيعية بالقارة ويقل النمو السكاني بالقارة، وتكتب ممكن يرتفع مستوى المعيشة. خلصنا نمرة باء. نمرة جيم رقم 1 تتشابه المظاهر التضاريسية في قارتي أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية. صواب، برغم إن احنا مخدناش أي معلومة عن كده لكن صواب. هنلاقي الهضاب بتمتد إلى الشرق من الجبال، يعني عندي في قارة أمريكا الشمالية نلاقي الهضاب موجودة شرق جبال روكي، وأمريكا الجنوبية الهضاب بتنتشر شرق جبال الإنديز. فدي التشابه ما بين القارتين، ويضيق السهول الساحلية في غرب القارتين اللي هم على المحيط الهادي. رقم 2 يعتبر نهر الفولجا أطول أنهار أوروبا ويصب في البحر الأسود. خطأ، والصواب يصب في بحر قزوين. تمام، أول الجملة صح وآخرها غلط. من أمثلة الدول ذات الدخل الاقتصادي فوق المتوسط دول الخليج. خطأ، دول الخليج من أمثلة الدول ذات الدخل الاقتصادي المرتفع عشان تعتمد على البترول. تمام، طيب هنغير دول الخليج يا مستر براحتكم، كتير اللي بيسألني النوعية ديت من الأسئلة، يا ريت تكتبوا السؤال كامل عشان أقدر أرد عليكم. ما نتائج وقوع قارة أنتاركتيكا في أقصى جنوب الكرة الأرضية؟ أقول له أصبحت، حافظينه خلاص، متجمدة وغير مهولة بالسكان. تمام، كمان بالنسبة للتعليقات حبايب الطلاب بتمنى كده ان انتوا تعلقوا تعليقات جميلة، تعليقات فعالة نستفيد بيها. كمان يعني يا ريت ما نكررش التعليقات، يعني في كده ممكن نلاقي طالب بيحب يشكر المستر بيعلق مرة واثنين وثلاثة واربعة، ده يخلي المستر يمل. تمام، انا عمري ما امل منكم ابدا، لكن الناس اللي بتقرا التعليقات هتمل من كتر التعليقات اللي انتوا كاتبينها، فهي تعليق واحد يكفي، وكفاية دعوتكم وكلامكم الجميل.
السؤال اللي بعديه مصر ارتفاع نسبة فئة صغار السن في الدول النامية، ما النتائج؟ لسه حلينه. تتحمل الدولة تمام أو الدول ميزانية ضخمة، يعني فلوس كتير، ميزانية ضخمة من أجل توفير الغذاء والملبس والرعاية الصحية والتعليم وغيرها من الخدمات. دي كانت أول صفحة في امتحان محافظة شمال سيناء. أنا ملاحظ كده إن أسئلة جميلة. تمام، خلصناها. هنكمل الصفحة اللي بعديها، فخليكم معانا حبايبي الطلاب. صفحة 232 تابع محافظة شمال سيناء. السؤال الثالث ألف، اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. انتقلت خلافة العالم الإسلامي الدينية عام 1517 ميلاديا إلى الدولة العثمانية، ودي خدناها في نتائج هزيمة الجيوش المملوكية أمام العثمانيين. رقم 2، اكتشف حجر رشيد عام 1799 ميلاديا في عهد الحملة الفرنسية. سهل. 3، عرفت مصر الهيئات شبه النيابية حين تأسس مجلس شورى النواب، اللي أسسه الخديوي إسماعيل عام 1866 ميلاديا. 4، طلبت إنجلترا وفرنسا في المذكرة المشتركة الثانية في مايو 1882 بإقالة وزارة نجط. المذكرة خلي بالكم المشتركة الثانية بإقالة وزارة البارودي. تمام، ندخل على السؤال باء، حدد نتيجة واحدة. يعني ما النتائج؟ تحطيم الأسطول الفرنسي في موقعة أبو قير ترتب عليه حصار الأسطول البريطاني أو الإنجليزي لشواطئ مصر الشمالية، مما أدى إلى اللي هو ضياع أمال فرنسا في السيطرة على البحر المتوسط، وحرمان الحملة من إمدادات فرنسا لها، وشعور الجنود بأنهم محاصرون. توقفت حركة التجارة الخارجية لمصر. يبقى أي نتيجة، هو عايز مني نتيجة واحد. اكتب 2 يا مستر، نكتب 2 عادي، يعني ما نزودش ونكتب كل النتائج، لأن في النهاية هتاخدوا الدرجة إن شاء الله. ثورة القاهرة الأولى في أكتوبر، ما النتائج؟ عايز نتيجة واحدة. الإجابة إعدام الكثير من الأهالي والثوار. هما 3 نتائج. تمام. النتيجة التانية اللي هي فرض الغرامات المالية على العلماء والتجار والشروح في تحصين القاهرة. السياسة الاقتصادية للاحتلال البريطاني في مصر، ما النتائج؟ هنكتب التوسع في زراعة القطن. يبقى ما النتائج؟ أدى إلى توسع بريطانيا في زراعة القطن لتزويد المصانع البريطانية بالمواد الخام. إصدار اللائحة السعدية، ما النتائج؟ أصبح للفلاح الحق في توريث الأرض الزراعية. أصبح للفلاح الفلاح المصري الحق في توريث الأرض الزراعية. تمام، خلصنا نمرة باء. نمرة جيم، صوب ما فوق الخط. يقول لي ما فوق الخط ما تحته خط، مش هتفرق. سعت بريطانيا إلى تولية محمد علي حكم مصر بدل محمد علي محمد بيك الألفي، وده يجي لي بما تفسر. أقول له لكي تطمئن على مصالحها الاقتصادية في المنطقة. 2، تحرك إلى قصر النيل وأخرجوا عرابي وزملائه بالقوة. من اللي تحركوا؟ رجال الجيش اللي هم زملاء عرابي. تمام، يعني أنا مش فاكر الجملة بالظبط، لكن انتوا اختصارها يعني رجال الجيش أو الضباط اللي هم تبع عرابي، فالصح هنكتب رجال الجيش. تمام، يا ريت تفكروني كده بالظبط هي يا مستر. السؤال الرابع والسؤال الأخير، محافظة شمال سيناء. بيجيب لي قطع وعليها أسئلة، يعني نقرأ القطع عادي. حرص محمد علي على بناء دولة حديثة في مصر تتميز بالقوة العسكرية والاقتصاد القوي. في هذه العبارة وضح أو فسر تنظيم محمد علي الاقتصاد المصري على أساس الاحتكار، يعني بما تفسر. أقول له لكي يضمن الدخول في سوق التجارة الدولية. تمام، منافسا لغيره من الدول. ده السؤال رقم
واحد. رقم اتنين، اهتمام محمد علي بالبناء القوى العسكرية، نقول لأنه أدرك أن بناء القوة العسكرية هو الدعامة الأساسية لتحقيق طموحاته في بناء الدولة الحديثة. خلصنا كده نمرة ألف. نمرة باء، لمن تنسب الأعمال. رقم واحد، وجه عدة حملات للإقليم الاستوائي في أفريقيا، الخديوي إسماعيل. رقم اتنين، خطيب الثورة العربية عبد الله النديم. رقم ثلاثة، زعيم تولى قيادة الحركة الوطنية ضد الاحتلال البريطاني في أواخر القرن التاسع عشر، مصطفى كامل. رقم أربعة، أعلن نفسه ملكا على مصر في مارس 1922، الملك فؤاد الأول. تمام. السؤال اللي بعديه نمرة ج، دلل تاريخيا على صحة كل عبارة. رقم واحد، كانت معظم شروط عقد الامتياز الثاني، نقول حافظينه طبعا لأن فيه تتنازل، اللي هي الشروط يعني، الحكومة المصرية عن الأراضي المملوكة لها مجانا، ويكون 4/5 العمال من المصريين، ونصيب مصر 15% فقط من صافي الأرباح. يبقى احنا هنكتب يا مستر الشروط، هنكتب الشروط بس مش كل الشروط اللي هي فيها الظلم لمصر وللمصريين. أكد الثورة 19 على الوحدة الوطنية، دلل، نقول حيث، طبعا المفروض نبدأ بحيث. تمام. حيث فيه تتنازل، أو في هذه الشروط تنازلت يعني بطريقتنا. المهم، أكد الثورة 19 على الوحدة الوطنية، دلل، نقول حيث اشترك فيها جميع فئات وطوائف الشعب المصري. تمام. وامتدت الثورة إلى كل أقاليم ومدن مصر. خلصنا كده امتحان محافظة شمال سيناء، برغم الكلام اللي قلناه الكتير في بداية الفيديو وأثناء الفيديو أثناء الحل، يعني الحمد لله خلصناه يا مستر في أقل من تلت ساعة. هنروح للمحافظة رقم 26، محافظة البحر الأحمر. تمام. وهنبدأ بسؤال الخريطة، خريطة العالم. رقم واحد، جبال موجودة في شمال أسبانيا، جبال البرانس. رقم اتنين، نهر موجود في أمريكا الجنوبية، نهر الأمازون. ممكن نكتب من غير الألف أو بالألف. بعد كده 3، جزيرة تبع أستراليا، تسمانيا. خريطة سهلة جدا. 4، سهول سيبيريا اللي هي شمال آسيا. يا ريت تركزوا معايا، ممكن المستر أوقات ما بيكونش مركز ويحل حاجة غلط. السؤال اللي بعديه، اكتب صواب أو خطأ معض. اكتب المصطلح الجغرافي. بدأ يا مستر عدم التركيز. مجموعة بشرية تتشابه في صفاتها الجسمية الخارجية، السلالة البشرية. برافو عليكم. بعد كده، منطقة محددة أو محدودة على سطح الأرض لها خصائص، لسه حلنا الإقليم المناخي. رقم 3، نتاج الفرق بين معدلات المواليد والوفيات، الزيادة الطبيعية. تعريف الزيادة الطبيعية. 4، عدد الأفراد اللي في سن العمل، قوة العمل. سهلين جدا يا مستر. السؤال اللي بعديه ج، وضح سببا واحدا، يعني بما تفسر. تمام. ضيق السهول الساحلية في غرب أمريكا الجنوبية، أقول له بسبب اقتراب جبال الإنديز من ساحل المحيط الهادي. اقتراب جبال الإنديز من ساحل المحيط الهادي. السؤال اللي بعديه، تنوع الحياة النباتية في الإقليم المناخي الجبلي، أقول له طبقا لارتفاع السطح وكمية المطر. ارتفاع السطح
وكمية المطر. تمام. ندخل على السؤال الثاني. السؤال الثاني نمرة ألف، صوب ما تحته خط. يقول لي فوق الخط تحته خط مش هتفرق. المهم تعتبر حديقة حيوان طبيعية اللي هي الحشائش الحارة السافان. رقم 2، تعد جماعة في شمال كندا من السلالة المغولية اللي هم الإسكيمو. رقم 3، تمتد السهول الفيضية في أوروبا من المحيط الأطلنطي غربا حتى جبال الأورال شرقا. خلصنا نمرة ألف. نمرة باء، اختر الإجابة. امتحان باين عليه سهل يا مستر. تعد مصر من الدول ذات الرعاية الطبية المرتفعة. خلصنا 233. إن شاء الله نروح ل 234. 234 السؤال رقم 2، يظهر إقليم مناخ نقط في معظم قارات العالم البحر المتوسط. في معظم قارات العالم البحر المتوسط. تمام. وده يرد على سؤال صح وغلط. يظهر إقليم مناخ التندرة في معظم قارات العالم. في ناس بيقولوا صح وفي ناس بيقولوا غلط، فإحنا خلاص لو جالنا التندرة في معظم قارات العالم هنكتب غلط. تمام. لكن لو جال البحر المتوسط صح، لأنه في كل القارات ما عدا أنتاركتيكا. لكن التندرة في 5 قارات بس يا مستر، في أوروبا وفي آسيا، في أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية والقارة القطبية. 5 قارات من 7، لكن ده في 6 قارات من 7. تمام. يبقى احنا كده اتفقنا لو جالي التندرة في معظم قارات العالم غلط، لكن الصواب البحر المتوسط. السؤال اللي بعديه، يبقى احنا كده بنستفيد من حل الامتحانات أو كل المحافظات مهم إن احنا نخلصها ونراجع فيها. من أكبر البحار المغلقة في العالم بحر قزوين. ده سهل يا مستر. 4، تشكل معظم دولة أسبانيا هضبة الميزيتا. في أي القارات؟ سؤال جميل. تعال الجاي، بحبك جدا يا سؤال يا جميل. في أي القارات توجد الظواهر هضبة التبت؟ في قارة آسيا. صحراء كالهاري أفريقيا. تمام. في سؤال جه قبل كده اللي هو كلينش ونسيت وكتبت ليبيا، لكن الصح هنكتب القارة أفريقيا. طب أنا يا مستر نسيت وكتبت ليبيا، هتتحسب لكم صواب ما تقلقوش. نهر الدانوب أوروبا. خلصنا الجغرافيا. ثانيا التاريخ. لازم ناخد نفسنا حبايب الطلاب. انتوا اكيد بتسمعوا الفيديو وانتم جاهزين، مشروبات جميلة بتشربوها، وانا طبعا وانا بسجل يعني استحالة كده اقعد اشرب وانا بسجل. ممكن اوقف الفيديو واشرب اي حاجة كده. تمام. لكن انتوا ممكن توقفوا براحتكم وتشربوا وتسمعوا براحتكم عادي. فاللي مرتاح فيكم المستر واللي بيسجل ولا انتوا؟ اكيد طبعا احنا الاتنين تعبانين. المهم يا مستر، من هو جعل مدة الخدمة العسكرية سنة إجبارية؟ سعيد باشا. طب أنا يا مستر كاتب محمد سعيد، صواب. دي زي دي. تزعم ثورة القاهرة الثانية عمر مكرم، السيد عمر مكرم. قام سلطات الاحتلال البريطاني بنفيه إلى جزيرة مالطا سعد زغلول. بعد كده أنشأت رسالة صناعة السفن في بولاق ثم في الإسكندرية محمد علي. تمام. لا يا مستر حطيته بين قوسين لأن هو الزعيم اللي غلبنا. يعني معظم المنهج كان بيتحدث أو وحدة كاملة تحدثت عن محمد علي وخلفاء محمد علي. المهم أكمل العبارات. رقم 1، يعتبر أحد أعمال علماء الحملة الفرنسية تأليف كتاب وصف مصر. امتحان جميل. تعرضت دولة المماليك لتدهور اقتصادي في القرن ال15 ميلاديا بعد اكتشاف طريق رأس الرجاء الصالح. متأكد طبعا بنسبة 100%. اللي بيتابع القناة لو جاله امتحان زي ده يقفله وهجيب فيه الدرجة النهائية، لأن الأسئلة كلها اتدربنا عليها وأسئلة سهلة، وإن شاء الله أنتوا قد أي امتحان. تم إلغاء الامتيازات الأجنبية وفقا لقرارات مؤتمر مونترو عام 1937، ودي من نتائج معاهدة 36. من مطالب عرابي في 9 سبتمبر إسقاط الحكومة المستبدة برئاسة رياض باشا. سؤال من النتائج. سياسة العزلة التي فرضها العثمانيون على مصر ترتب عليها تميزت الحياة الفكرية والثقافية بالجمود والتخلف. بسبب العزلة بالجمود والتخلف. تمام. هنكتب اهتزاز مكانة الأزهر العلمية والكلام ده عايزين تضيفوه ضيفوه. الإجابة دي تكفي. شأن المحاكم المختلطة من النتائج ترتب عليها رئاسة القضاة الأجانب أدت إلى تدخلها في سلطة
القضاء التشريعي المصري، تمام، وانحيازها للأجانب. يبقى لازم نكتب في البداية رئاسة القضاة الأجانب لها أدت إلى، يبقى نكتب رئاسة القضاة الأجانب لها أدت إلى حاجتين: تدخلهم في سلطة القضاء وانحيازهم للأجانب. السؤال الرابع، امتحان محافظة شمال سيناء، تمام، بالبحر الأحمر يا مستر، ده البحر الأحمر. نمرة ألف، اكتب صواب أو خطأ. إن شاء الله هنخلي امتحان لوحديه اللي هو مطروح ده لوحديه، يعني عشان خاطر أنا بديت يعني كده أتعب من كتر الكلام والحل. اكتب صواب أو خطأ. رفض الشعب المصري التفاوض مع لجنة ميلنر. صواب. أعلن مصطفى النحاس رئيس الوزراء إلغاء معاهدة 36. صواب. استطاعت القوات الفرنسية إخضاع آل الصعيد. خطأ. طبعا مش كاتب مع التصويت. من أسباب فشل الثورة العربية إصدار السلطان العثماني إعلانا بعصيان عرابي. صواب. خلصنا 234. هنكمل باقي السؤال الرابع. نمرة باء، دلل تاريخيا على دور مصطفى كامل في مواجهة الاحتلال البريطاني. تمام، دلل. هنكتب اللي هو رفض اتفاقية الحكم الثنائي والتنديد بحادثة دنشواي عام 1906. وطبعا تعريف الرأي العام الأوروبي بحق مصر في الاستقلال ورفضها للاحتلال وسياساته. تمام. لو حابين نكتب الحياة التانية يا مستر اللي هي أنشأ جريدة اللواء اللي داخليا والحزب الوطني، لو كتبناهم برضو ينفع عادي. تبع محمد علي سياسة الاحتكار في مجال التجارة. دلل. والحيث أول حاجة قامت الدولة بتسويق جميع الحاصلات الزراعية والبيع للتجار الأجانب في مصر والبيع في الخارج لحساب الحكومة واحتكار تجارة الواردات. وهنا كاتب لي يكتفي بذكر نقطتين. خلصنا نمرة باء. نروح لآخر سؤال في امتحان محافظة البحر الأحمر. تعرضت مصر عبر تاريخها لكثير من المحن والأزمات التي تم اجتيازها على يد أبنائها الشرفاء. في ضوء هذه العبارة أجب عما يأتي. حدد أسباب اتجاه العثمانيين للشام ومصر. عندي سببين. السبب الأول اللي هو إدراك خطورة الصدام والتوسع في أوروبا بسبب تفوقها ورغبة سليم الأول في توسيع ممتلكات الدولة العثمانية من خلال الاستيلاء على مين؟ مصر التي تمثل قلب العالم الإسلامي. يبقى ده رقم واحد. رقم اتنين، إصرار كليبر على مبدأ جلال حمد. نقول لأن الأخطار كانت تهدد الحملة من كل جانب. وهنكتب الأخطار اللي هي تناقص عدد الجنود الفرنسيين وإرسال الدولة العثمانية الحملة للعريش ودمياط وعودة المماليك للمقاومة وتجدد ثورات المصريين. ما المقصود بالاحتلال؟ آخر سؤال في الامتحان اللي هو الاستيلاء على أرض الغير بالقوة. الاستيلاء على أرض الغير بالقوة. فرمان أمر يصدر من قبل سلطان الدولة العثمانية واجب التنفيذ، يعني لازم يتنفذ. تمام. ده آخر حاجة في امتحان محافظة
اللي هي قلنا عليها البحر الأحمر. باقي لينا في آخر محافظة اللي هي محافظة مطروح، إن شاء الله ننزلها ما تقلقوش فيديو آخر. تمام. وعندنا كمان شوية كده امتحانات هننزلهم لكم على القناة، امتحانات متوقعة اللي هي امتحانات الكتاب المدرسي. تعليقاتكم ودعمكم مهم لينا حبايبي وطلابي. بالنسبة للطالبات عملنا ليهم جروب واتس، تمام، اللي حابة تنضم تبعت لي رسالة على الرقم الواتس بتاعي. لكن معلش الأولاد ما عملناش جروبات للأولاد لعدم التفرغ ليه، تمام، لأن أنا فعلا مقصر حتى مع جروب البنات، يعني مش بنزل عليه حاجة كتير، لكن هم بيستفيدوا مع بعضيهم. فانتوا ممكن تعملوا جروب مع بعضيكم، مش لازما المستر اللي يجمعكم، ممكن تتفقوا وتعملوا جروب عادي بالنسبة للأولاد، ولو محتاجين حاجة هتبعتوا للمستر. لكن طبعا عشان أنا أدير الجروب ما ينفعش. اعملوا جروب وأنا ممكن تضيفوني ليه إن شاء الله، ولو حسيت إن هو جروب مفيد أكمل فيه. ده بالنسبة للأولاد. بالنسبة للبنات ربنا مع الكل إن شاء الله ويعينكم، وإن شاء الله تعالى هنفرح كلنا مع بعض بعد الامتحانات زي ما قلنا بالحصول على الدرع الفضي 100,000 وعلى الدرجة النهائية إن شاء الله في الامتحانات كلها اللي هي 140 ترم أول، وإن شاء الله 140 ترم تاني. واللي نفسه في حاجة يدخلها ربنا معاكم، شدوا حيلكم، ما تركزوش بس على الاستماع للفيديوهات والتعليقات اللي انتوا بتكتبوها كتير تحت الفيديوهات، تركزوا على الاستفادة أهم شيء. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.